الذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون إنه لا يحب المستكبرين وإذا قيل لهم ماذا أنزل ربهم قالوا أساطير الأولين ليحملوا أوزارا كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم ألا ساء ما يزرون قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون ثم يوم القيامة يحصيهم ويقول أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم قال الذين أوتوا العلم إن الخزي اليوم والسوء على الكافرين الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم قالوا كنا مستضعفين في الأرض قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها فأولئك الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم فألقوا السلام ما كنا نعمل من سوء بلى إن الله عليم بما كنتم تعملون قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها ولبئس مثوى المتكبرين وقيل للذين اتقوا ماذا